قلت لك هاي شنو؟ شكو؟ تذكر ذاك المكان؟ ذاك لا، شبيه؟ هسه اتذكر. تتذكر من قلت لي تطلع من السادس وترتاح؟ سيف لك السادس موتني والله موتني. لا لك لك لا لي ليه لا يعني هاي نار. حقك والله، بس تدخل كلية ان شاء الله وتتحسن كل امورك. يعني اذا ادخل كلية اموري تتحسن؟ وهواية ارتاح؟ ان شاء الله. حياك الله؟ اي والله ان شاء الله، بس ادخل كلية. يا رب انجح يا لك والله متت والله. اي شبيه؟ تتذكر ولا لا؟ اي اتذكر هسه. طلعت من السادس وارتاحيت. اي الحمد لله، مو قلت لك مو قلت لك اصلا راح ترتاح بعد اكثر. لك هاي الساعة ما كمون؟ اي حلوة. شبيه ليش ضميته؟ لك ليش تكذب علي؟ ليش؟ طلعت حظ الكلية. ليش؟ لا لا لا. كذب علي بعد. لا لا بس كذب علي بعد. بس المرة. لا لا كذب علي بعد. لا لا.